صباح الخير. اجي شوفوا نهار الحد علاش انا مصبحه. الروينه ديال السيمانة كاملة مجموعة ليا في هذا النهار، واجي وانا وياكم نديروا ال ménage. والصراحة هاد البلاصة ديال الكوزينة اللي كناكلو فيها هي اللي كترول ليا بزاف، وهادشي غير ديال نهار الجمعة والسبت، اما السيمانة كاملة وانا كنطير ونزل معاها. صافي هنايا غسلت الماعنات، يلاه درت رغويت الماعن وانا نتفكر بلي هاد البلاصة راه ما مجموعاش وما محكوكاش. حيدت هادشي كامل وحكيتو. هاد الرخامه البنات ما كيبغيش يخرج ليا، ما خليت ما درت ليه، ما كاينش شي produit ما درتوش ليه، او كيبقى بحال هكا مضبب. هادي راه رخامه ولكن كتبان في شكل، كتبان مضبب. صافي هنايا غسلت، بديت كنشلل وكنقاد وكنحط في هاد الشبيكه ديالي، حطيت بحاجة بحاجة. وصافي هادو هما المعنات من ورا ما غسلتهم، وغادي نبدا نرد باش ما يبقاوش لي عاوتاني مجموعين. صافي هنايا رديت، خليت غير داكشي اللي كنحتاج، شي حاجة اللي غنحتاجها خفيفة. واجيو تشوفوا لي هاد البلاصة اللي قدام الشرجم مع كان العجاج وكانت الشتا، شوفوا كي رجعات. صافي حيدت منها الشباكي وداكشي، وتا هي فركتها واحد الفركه من عاودش ليكم. وصافي هنايا من ورا ما جمعت الكوزينة كاملة، حاطه ليه الدجاج وسميتو. الا بغيتو نشارك معكم واحد الاكلة زوينة زوينة غادي نديرها. صافي ما جيت فين تلفت ورايا وانا نلقى الصدمة العجيبة، نسيت هاد البلاصة راها مرونة. صافي وانا بان لي هاد البلاصة خاصها تقاد ديال بصح، صدقت محيده سدادر ومحيده كلشي، وعاودت فريشه كاملة بدلتها وحيدت هذيك الاولى تتصبن. وصافي هذا هو الشكل النهائي، ودرت الحويجات يتصبنوا وجلست نرتاح واحد شوية بما نوجد الفطور. bye bye.